أهلا وسهلا ومرحبا بكم. إليكم بعض الصور من تداريب المنتخب الوطني المغربي في الكوت ديفوار. كل التوفيق للمنتخب الوطني المغربي في هذه المنافسة التي لن تكون سهلة، لأن جميع الخصوم مستعدة للظفر بهذا اللقب. إذن كيف ما كتشوفوا لاعبي المنتخب الوطني المغربي الحمد لله داخلين بمعنويات كبيرة إن شاء الله باش يفوتوا بهذا اللقب. نحن كمشجعين خصنا غير نساندوا المنتخب الوطني المغربي، نشجعوه ونحاولوا ديك الهضرة السلبية نحاولوا نحيدوها ونحاولوا أننا نموتيفيو les joueurs ديالنا. إذن إن شاء الله نتمناو لأن المنتخب الوطني المغربي يرجع من كوت ديفوار ومعاه هاد الكاس إن شاء الله.